خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديده. غبرت عليكم هاد 3 ايام، ما حطيت لكم حتى شي فيديو، حيت دازت عندي امي وخصني نتكلف بامي، راكم عارفين. donc ما قدرتش نحط لكم فيديو، mais سمحوا لينا، صافي حنا رجعنا دابا، فيديو كل نهار عاوتاني زاهيه حتى le 21 ان شاء الله ولا le 24. المهم انا غادي نقول لكم حتى le 21 ولا le 24 في غادي ننزل المغرب، تماك في غادي نحبسوا واحد السويمينه. انا راه العام كامل ما خديتش vacances، بقيت معاكم العام كامل ونلوح لكم فيديوهات، donc خصني ناخذ شي سويمينه ديال ال vacances، surtout l'anniversaire ديالي 27 في شهر 10. اللي باش تكون happy birthday من دابا، تكون من بين الناس الاولين اللي غادي يقول لي happy birthday. so هادشي اللي كاين اخوتي. الفيديو ديال اليوم غادي تكون ان شاء الله تفتيح ديال الجوائز ديال ال rewards، يعني ديال division 4 اللي كنا طلعنا عليها مع الفريق بلا مال. غادي نحلوا ال rewards ديالنا. كنا اخر فيديو ديال الفريق بالمال كنا حلينا ال rewards ديال division 4، mais الفيديو ديال غدا غادي تكون شي حاجة اللي واعره، حيت فريق بالمال غادي نحلوا ال rewards ديال division 2، donc غادي تكون شي حاجة اللي فيها ما يدار. okay، donc غادي نحلوا ال rewards وغادي نلعبوا ال playoffs باش نتاهلوا ان شاء الله ل FUT Champs اللي غادي يكونوا فيها خمسة ديال الماتشات اللي خاصنا نربحوا بطبيعة الحال ثلاثة من اصل خمسه. ضروري خصنا نربحوا ثلاثة الماتشات باش اننا نتاهلوا لل FUT Champions ونزيدوا نطوروا من هذه الفرقة هذه. كنتمنى اليوم ان شاء الله يعطيونا شي حوايج اللي زوينين، يعطيونا شي باكات اللي مزيانين، يعطيونا فلوس باش اننا نابجريديو هذه الفرقة هذه اللي ما حاطين فيها تاريخ ونحاولوا نوصلوها للعالميه. so هادشي اللي كاين اخوتي، ما تنساوش bien sûr like، commentaire، و let's go مع هذه الحلقة هذه باش نكتشفوا هذاك الشيء كامل ان شاء الله. اخر حاجه، بقات 1000 اخوتي ل 600000، donc هذا الفيديو ديال ان شاء الله نوصلوا ل 600000. okay، معول عليكم، يلا let's go الدراري مورا ال intro. وننصحكم حتى واحد ال groupe تيليجرام اللي كتعتبر احسن groupe تيليجرام في المغرب الا بغيتي تلعب على الفرق المفضلة ديالك. غنخلي لكم هادشي كامل في ال description واول commentaire. donc كيف ما كتشوفوا حنا دابا في division 4 وغادي يعطيونا les packs ديالنا، بما اننا ما حاطين حتى شي ريال، فشي حاجة اللي زوينة بزاف اننا نريكوبيريو les récompenses ديال المجهودات ديالنا، بما انه راه شوت division 5 ما خسرتش فيها حتى ماتش، طلعت نيشان لشنو؟ لل division 4. كانت شي حاجة اللي زوينه. okay، عطاوني اخوتي، عطاوني، بغيت رزقي انا، بغيت رزقي. okay، division 4 كيف ما كتشوفوا فريق بلا مال غادي مزيان صراحه، غادي مزيان شوية علينا، دقه دقه. what the fuck، هادو هما les récompenses؟ normalement كاين اكثر من هادشي خوتي. واش هادو هما les récompenses ديال division 4؟ ما يمكنش، normalement اكثر من هادشي. هذا خصني نربح 15 ماتش في ال Rivals. holy shit، يعني ما لعبتش بزاف. okay، ماشي مشكل، غادي ناخذوا هاد ال pack هذا اللي فيه plus 84، ما ربما يعطونا شي لعاب نلعبوا به FUT Champs ان شاء الله، واحد من بين 84، وعطاونا رودريغو. الله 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 الله، رودريغو اخوتي، let's go. رودريغو، رودريغو غالي، رودريغو ناضي، رودريغو واعر بزاف. بدينا مزيانه، رودريغو الدراري نيشان، donc غادي يعاوننا بزاف في ال FUT Champs. انا كنت شفتوش اخر مرة كندير 130 الف تقريبا، donc مزيانه. okay، pack ديال plus 75 فيه 10 اللعابه، ما نعرف، ممكن تخرج لنا شي walkout. ما كايناش walkout، donc ما كاين والو. ST الاخر، ما عرفتش واش كيتباع هادشي هذا. جيريس، جيراسي، جيراسي. okay، ما عرفتش واش كيتباع ولا ما كيتباعش. كيتباعوا، donc غادي نحطوا هادشي هذا يتباع. كامافينغا، okay، كامافينغا مزيان. plan الدراري، غير هو الصراحه انايا تصيدت اصاحبي، والله تصيدت. ما كنصحابش انهم يعطونا هاد ال rewards هذاك، normalement خصهم يعطوني اكثر من هادشي. normalement هادو هما les récompenses ديال division 4 اصاحبي، 30000. ما عرفتش علاش عطاوني غير هذوك les packs. عندك يطرى لي هادشي هذا بالنسبة لل compte الثاني الصراحه. okay، ماشي مشكل، ماشي مشكل. نشوفوا الفرقة كي ولات بعدا. هنا je pense غادي نجيب رودريغو الدراري، غادي ما فيهاش الشك، حيت vraiment كارطه هربانه، تشكيله مزيانه هكا. donc هذا رودريغو الدراري هو اول انتداب ديالنا. okay، عندنا الدراري واحد شحال؟ 36000. خصنا نجيبو شي DC. okay، ناخذ باستوني DC مزيان، نحطوه بلاص فاران. okay، دابا مزيان. نشوفوا رودريغو شحال داير. normalement رودريغو دري كارطه مزيانه الصراحه، 130، 123. والله الا كارطه زوينه، داروا معنا مزيان الصراحه، زعما بالنسبة les récompenses اللي عطاونا دابا، والله الا داروا معنا مش بخير. 130000 ديال الله، والله حتى مزيان. يلا غادي نمشيو مع اول ماتش ديالنا في ال playoffs. كما كتشوفوا عندنا خمسة الماتشات، donc خصنا نربح ثلاثة من اصل خمسة باش اننا ندوزو. هي الصراحة صعيبه، ولكن ما خصنا نخزلو حتى شي ماتش، فهمتي؟ الماتشات كاع اللي نلعبوهم نربحوهم. ف let's go، نمشيو مع اول ماتش ديالنا، يلا. okay، نشوفوا اول team كي دايره. سامبا، صراحة team عادي بالرجوله، هذا ما عندناش الحق نخسروا معاه. يلا شوية concentration. داز هو بيت هذا ان شاء الله. Normalement لوطارو مارتينيز الصراحة بحال هادو ما يزقلهمش. 90 الدراري في ال shooting. بيت. تريفيلا هادي، تريفيلا هادي، تريفيلا الدراري. بيت هذا، كوفرة. بيت هذا، بيت، بيت هذا، بيت هذا، بيت، عقلوا عليها، هذا بيت، ما خصهاش تسكت. والله اخويا ملك البارات، انا ملك بار، تاكدت انا الباره، انا والباره مصاحبين، انا والباره خوت. داز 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 فيرنر. داز فيرنر، داز فيرنر، صافي سالينا. داز فيرنر، السلام عليكم. فيرنر تيدوز، مشى هرب، speed boost عندهم. هذا هو الصراحه، كان خصو يخشى في الاول صراحه. قاعد الركراكي ياك كوفره. يا ربي هاد المرة هادي ما تضربش برا. بيت هذا، هذا بيت، هذا بيت. ما كانش صاحبي. What the fuck؟ مش نقدر برا صاحبي الاخر. غيهرب ليا، ولاش غيهرب ليا برا؟ بيت premier poteau. بيت. واه بزاف اصاحبي، لوطارو مسالي صراحة بالرجوله، ما مازال ما فايبانيش. دازت دازت. في الاول ضربها صاحبي، ما عرفتش علاش حاسس غادي غيفرقعني في الاخر، عرفتها والله حاسس بها. دار معايا مزيان. بيت. شفتي علاش رودريغو قلت لكم كارت هربانه خصهم يعطوني رودريغو؟ قلت عرفتي علاش قلتها لك ولا لا؟ واش عرفتي علاش قلت لكم خصهم يعطوني رودريغو الدراري؟ قلت لكم خاصني رودريغو اصاحبي، ما يمكنش. What the fuck اتريفي اللي كي دايرة. بلا كذوب، بلا كذوب، بلا هاد les fautes ديال المرض اصاحبي، بلا هاد les fautes ديال المرض والله. حيدنا كورة صاحبي، كتبقى تساطح تماك اصاحبي، اش كيتولي ماركاري ديما كيتماركاو عليا هاد البيوت هادو، ما يمكنش. ضيع. جيجي خويا، جيجي جيجي جيجي. Let's go الدراري، first match first win، شي حاجة اللي زوينة هكا. يبقاو لنا جوج ماتشات من اصل 4 نربحوهم وندوزو، فهمتي؟ Easy easy. Okay first win، نمشيو مع الماتش الثاني. يلا شوفوا ال team الثانية، ما نشوفوهاش، المهم نكتشفوها وسط الماتش، اصلا ما كيهمناش حنا، اي واحد يطيح معنا غادي نضربوه. بيت. رودريغو، قلت لكم رودريغو الدراري، رودريغو قلت لكم رودريغو هربان. علاش خاص رودريغو اصاحبي في الفرقة ديالك؟ ما كيسقلش، ما كيسقلش، خونا هربان. ما عندوش ال power shot sinon. لا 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 لا، جيجي جيجي جيجي، دار معايا مزيان. كانت غتمارك عليا هادي. حشومه عليك والله الا حشومه، حشومه نساليو بحال هكا. هذا بيت هذا normal. اني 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 المهم بعدا رابحين بواحد، mais خصني نزيد الثاني. هذا ما زدتش معاه الثاني غادي يصمكني، عقلوا عليه. دايزه بيت. جيجي جيجي، لعبه مزيانه الصراحة. خصني نزيد الثاني ولا غيصمكني. بغات دوز، مرحبا، اجي دوز، مرحبا. سطيتو. بغات دوز، اجي دوز، اجي، مرحبا. سير سير القنت، سير صافي، ما عندك ما دير، تبقى تما تما صافي. واحد شي مرحبا، والله الا ماركا بالرب، الله يحسن ماركا. غير يدخل، غير يدخل. بدا كيخسر عليا. جيجي. صاحبي ياك اخويا، عطاني مسكي عليه. كون خليتها تخرج ما ديرش هاد اللعيبة اللي درتي دابا. حشومه عليك والله الا حشومه عليك، لا حشومه عليك. حط لي كره خرجت واش حطها لي، قال لي هكا. على خسارة كي دايرة، على خسارة كي دايرة صاحبي. عرفت والله الا عرفت انا غادي نخسر هذا الماتش هذا، والله الا عرفت. ما لعبتش 3 ايام الدراري، c'est normal 3 ايام. انا الماتش الثالث ما ربما ديروا شي résultat مزيان. 4-5-1. لا داك نونيز غيمرضني، داك نونيز الدراري غيمرضني داك نونيز. Hors-jeu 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 اصاحبي. او ما فيهاش hors-jeu نيري. واه ما كنصحابش ما فيهاش hors-jeu. واه على plan دايزه. The fuck، اش كنزقل صح؟ اش كنزقل؟ بيت ان شاء الله. ايوا صافي اخويا لوطارو، ما يمكنش اصاحبي، و90 اصاحبي بزاف، و90 في ال tir وما كتخشيش ليا هاد ورا الاخر. ايوا على سلامتنا اخويا باستوني. الدراري اللي كنجيبوهم جداد دابا هما اللي كيماركيو لينا. فان ديفين هذا OK، تا هو مزيان، تا هو مزيان. فيها 4-3. اخويا راه بزاف hors-jeu. تنسايها.